أنا الماء، أنا الحياة. اشتد الجفاف في فصل المطر، فتشققت الأرض وهزلت المواشي والدواب لقلة الكلأ. استسلم الفلاحون لهذا الوضع وتركوا حقولهم مكرهين، وراحوا يرقبون السماء علها تجود بمطر يعيد الحياة إلى الحقول، ويبعث الأمل في نفوسهم، يرفعون أكفهم إلى السماء مرددين: اللهم اسق عبادك وبهيمتك، وانشر رحمتك، وأحي بلدك الميت. لاحظ ذلك ماء الوادي الذي يمر من القرية، فحز في نفسه حال الفلاحين. صاح في أهل القرية قائلا: أنا الماء، أنا الحياة، أنا عشير هذه الأرض ورفيقها، كيف تعانون وأنا قريب منكم؟ إلي بالمعاول والفؤوس، إلي بالسواعد المفتولة والعزائم القوية، هيا أسرعوا إلى العمل قبل أن يعم الهلاك. احفروا السواقية ومدوا القنوات واسقوا الأرض لتعود إليها الحياة، فأنا رهن إشارتكم وتحت تصرفكم، أحول يأسكم أملا وحزنكم سعادة، ولا أطلب منكم مقابلا سوى أن تحفظوني من التلوث وتستعملوني دون تبذير. شمر أهل القرية على السواعد وهبوا إلى معاولهم وفؤوسهم، فحفروا السواقية ومدوا القنوات وسقوا الأرض وزرعوا الغلال والخضر والعلف. عم الخير وعادت إلى القرية حيويتها، وإلى القلوب سعادتها، فشكر أهل القرية الوادية وأقاموا على ضفته حفلا، فرد عليهم بخرير مياهه الرقراقة الصافية: علي بالماء وعليكم بالعمل.